هاي اسمعوا، لا تنقادوا خلف الراعي كقطيع من الخراف. حقا؟ ولم لا نفعل ذلك؟ لأنكم أضحية العيد. ماذا؟ سمعت أنهم سوف يشوونكم ويحشونكم ويأكلون بيضاتكم مع رز وكلوبات وأشياء أخرى. يبدو شهيا. اخرسي حبيبي، نحن خراف مميزون، لدينا أجمل صوف على الإطلاق، والراعي يحبنا كثيرا. أنتم تتوهمون. لماذا يختفي العديد منكم كل سنة في مثل هذا الوقت؟ لأنهم يذهبون إلى مكان أفضل. أنت تغار منا فقط لا غير، ها؟ وكما يقول المثل، كلب صديق ولا صديق كلب. يا للغباء. رددوا معي النشيد. شو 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 شو.